بسم الله الرحمن الرحيم. سوف نتحدث عن أحوال القبائل الجرمانية ونظامها الاجتماعي والسياسية وتطور العلاقات بينها وبين الإمبراطورية الرومانية. أولا عن أحوال القبائل الجرمانية ونظامها الاجتماعي والسياسية. تجدر الإشارة إلى أن الجرمان كانوا أقرب عناصر البرابرة إلى حدود الإمبراطورية الرومانية، ورغم أن الموطن الأصلي للقبائل الجرمانية هو البلاد المحيطة بالبحر البلطي، إلا أنهم انتشروا في أواسط أوروبا وشرقها عبر نهري الراين والدانوب، خاصة في القرنين الأول والثاني للميلاديين. وقد عاش الجرمان في قرى متناثرة في وسط الغابات، إلى أنها ارتبطت ببعضها البعض عبر مجاري الأنهار وممرات الغابات، ولم تكن منازلهم سوى أكواخا مشيدة من الأغصان والطمي. كذلك كانت ملابسهم بسيطة حيث صنعت من جلود الحيوانات، واعتاد الجرمان على أن يطلقوا شعر رؤوسهم ولحاهم، وكان طعامهم بسيطا حيث اقتصر على اللبن ولحوم الصيد والحبوب. أما شرابهم فكانوا يصنعونه من الحنطة أو الشعير، ولم يعرفوا النبيذ قط إلا عند استقرارهم على حدود الإمبراطورية الرومانية. وكانت الثروة تقدر بما يملكه الفرد من الحيوانات الأليفة الناقعة كالخيل والماشية والأغنام. وقامت ديانة الجرمان على الأساطير وعبادة بعض القوى الطبيعة كالشمس والقمر والرعد وغيرها. أما أخلاق الجرمان فقد تأرجحت بين الشجاعة والقسوة والكرم، كما عرف عنهم احترامهم للعهود وتماسك الأسرة ورعاية المرأة. وإذا كانت الأسرة هي عصب النظام الجرماني، فقد تشكلت العشيرة من مجموعة الأسر التي تربطها ببعضها صلة الدم، ثم تكونت الدولة من مجموعة العشائر. وقد انقسم المجتمع الجرماني إلى ثلاث طبقات، هي طبقة النبلاء، طبقة الأثرياء، طبقة العبيد. أولا طبقة النبلاء، وهي الطبقة التي يختار من بينها الملوك والقادة نظرا لأنهم ينحدرون من أصل نبيل، لذا فهم يشكلون الطبقة المحاربة التي ابتعدت عن العمل بالفلاحة وراحت تقضي وقت السلم في الأكل والنوم والصيد. طبقة الأثرياء، وهي الطبقة التي امتلكت أعداد كثيرة من الأغنام والماشية، وتمكنت من الحصول على مساحات شاسعة من الأراضي الزراعية والمراعي. طبقة العبيد، وهي الطبقة التي فقد أفرادها حريتهم إما بسبب لعب الميسر أو تم أسرهم في الحروب. كذلك تشمل هذه الطبقة الفلاحين الذين ارتبطوا بالأرض التي يزرعونها، ويبدو أنهم كانوا ملاك الأراضي الزراعية التي استولى عليها الجرمان فخضعوا لسطوتهم، ولم يكن مسموحا لهؤلاء الفلاحين أن يتركوا الأرض أو أن يفروا هربا من سادتهم الجرمان. وكان عليهم أن يقدموا مقدار محدد من القمح أو الماشية أو الثياب إلى سادتهم، بل الأكثر من ذلك كان من حق السادة أن يقتلوا مثل هؤلاء العبيد دون أي محاسبة. أما التنظيم السياسي للجرمان فقد كان بسيطا في البداية، حيث تكون من القرية أو المارك، ثم المائة وهي وحدة عسكرية تجبر القرية. ويرجح أن هذا الاصطلاح كان يعني جماعة من المحاربين عددهم 100 فرد، ومن هنا أطلق هذا الاصطلاح على الوحدة السياسية التي تتوسط القرية والمقاطعة التي تتألف من عدة مئات، ومن مجموعة المقاطعات تتشكل الدولة القبلية عند الجرمان. وكان محاربو الدولة الجرمانية أعضاء في الجمعية العمومية التي تنعقد في حالتي الحرب أو الهجرة. كذلك وجدت مجالس على نسق أصغر في المقاطعات، والمئات تشكلت من النبلاء، وكانت تجتمع بشكل دوري لدراسة بعض الأمور الخاصة بهذه المقاطعات. وعلى رأس كل أمة من أمم الجرمان يأتي الرؤساء أو القادة الذي يتم انتخابهم لما يتحلون به من شجاعة وصفات تؤهلهم للقيادة. وأثناء الحروب كان يتولى القيادة قائد معروف بالشجاعة والإقدام، يتمتع بسلطات واسعة لكنها استثنائية تنتهي بانتهاء الحرب. ولما كانت حروب الجرمان متكررة فقد كان انتخاب هذا القائد متكرر، وتطور الأمر حتى صار الجرمان ينتخبون ابن هذا القائد بعد وفاته، مما أدى في نهاية المطاف إلى قيام النظام الملكي الوراثي في الدول الجرمانية. لكن ذلك لا يعني أن هؤلاء الملوك تمتعوا بسلطات واسعة، بل ظل الملك منصب أدبيا أكثر منه منصب سياسيا. آخر حاجة، تطور العلاقات بين الجرمان والإمبراطورية الرومانية.
مرت العلاقات بين الجرمان والرومان بسلسلة من التطورات، ففي بداية الأمر لم يكن هناك عداء بينهما، وهناك بعض الدلائل التي تشير إلى أن الفترة الواقعة بين سنتي 50 قبل الميلاد 180 ميلاديا ساد فيها السلام بين الجانبين، غير أن الأمر تبدل منذ أواخر القرن الثاني للميلاد، عندما ضغط السلاف وغيرهم من العناصر الشرقية على الجرمان من جهة الشرق، فلم يكن أمام الجرمان سوى الاندفاع صوب حدود الإمبراطورية الرومانية طلبا لخيراتها الوفيرة. وبدأ ذلك واضحا في عهد الإمبراطور ماركوس أوريليوس من فترته من 61 ميلاديا ل 180 ميلاديا، عندما تمكنت بعض فصائل الجرمان من مهاجمة بانونيا في جبهة أعالي الدانوب. وعلى الرغم من فشل هذه المحاولة إلا أن القوط عادوا لمهاجمة إقليم داشيا على الدانوب وفي عهد الإمبراطور كاراكالا من 211 ل 217 ميلاديا، ولم يوقفهم سوى الهزيمة التي ألحقها بهم الإمبراطور كلوديوس من 268 ميلاديا ل 270 ميلاديا في سنة 269 ميلاديا عند نيسوس. ورغم أن الإمبراطورية الرومانية سمحت القوط بالاستقرار في داشيا زمن الإمبراطور أورليان من 270 ل 275 ميلاديا، إلا أن الخطر الذي هدد الإمبراطورية في هذه المرحلة جاء من قبل بعض القبائل الجرمانية الأخرى من أمثال الفرنجة والألمان وغيرهم. وفي مطلع القرن الرابع الميلادي حاولت الإمبراطورية استيعاب بعض هؤلاء الجرمان الذين وفدوا إليها، وتم تجنيدهم في عدد من الفرق الحربية الرومانية، كما منحوا بعض الأراضي. ومن ثم شهد هذا القرن تأثير متبادل بين العالمين الروماني والجرماني، بيد أن الأمر تبدل في الربع الأخير من القرن الرابع الميلادي، عندما أخذت هجمات الجرمان منذ سنة 375 ميلاديا وحتى سنة 568 ميلاديا تتسع لتشمل اجتياح الجرمان لأقاليم رومانية مهمة، وإقامة ممالك جرمانية نقلت أوروبا من العصور القديمة إلى العصور الوسطى. وخلاصة القول أن الجرمان الذين كتب عنهم تاكيتوس في كتابه جرمانيا هم أسلاف الجرمان الذين لعبوا دور كبير في تاريخ أوروبا في العصور الوسطى، ولا دل على ذلك من أنهم كانوا أحد أهم أضلاع التاريخ الأوروبي الوسيط، إلى جانب الحضارة الهلينية والديانة المسيحية وفكرة الإمبراطورية الرومانية. وإلى اللقاء في الموضوع القادم بإذن الله تعالى، وشكرا على حسن استماعكم.